قالوا ناس زمان قدامهم اسكت كي شغل ما تفهم، وغمض عينيك كي شغل ما شفتش. هذه دنيا تتقلب فيها احوال الناس، ناس تحت التراب وتزورنا في المنام، وناس فوق التراب وما ترد علينا السلام. تقدر تسكن القصر وتضيق بك الحياة، وتقدر تسكن قربي ويشرح الله صدرك. تقدر يكون وجهك ابيض ويبان عليك السواد، وتقدر تكون اسود ويشع النور منك. قادر يكون عندك اخوة وتعيش وحداني، وقادر تكون وحداني وبزاف خوا دايرين بيك. قادر تشوف اصحابك هما اللي يطعنوا فيك، وقادر تلقى اعدائك قدامهم يمدحوا فيك. في هذه الدنيا كاين اغنياء ويحكموا الرشوة، وفقراء يتصدقوا بالمال السكر والقهوة. على هذه سماها ربي دنيا ماشي عليا. بكري كان كلش فيه بنين، واللي تذوق الكل تعرف له بنا. تقنع بكسرة قمح عجين، وترقد رقدة قلبك بها يتهنى. حتى جارك تلقاه حنين، واقف كيما خوك في وقت المحنة. وحنا لحناها على الوقت وقلنا شين، وقلنا راحت عادات جدودنا منا. تبدلنا بعدنا على الدين وهمنا كيما تبعناش السنة. الطف بينا يا ربي يا حنين، واهدينا لطريقك، هذا واش نتمنى. الله يهدينا.